السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله كاع راكم بخير وصحة جيدة يا ربي. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو ملاح وبصحتكم ان شاء الله. هنا انا في الدخلة تاع الباهيه وهران، جينا مع quatrième périph، راهي 7:30 تاع الصباح. ما بنتش هذه مده من الفيديو تاع البكالوريا تاع بنتي، خاطش راني stage ونقرا حتى العشية، ما عنديش كاع فرصة باش نصور ولا نخرج ونصور لكم بلايص. ولا grand tour مازال كاع ما حلش، كاع اللي راهم يقولوا لي oui est-ce que راه حال ولا لا، مازال ما فتحش. قرينا من مور العيد direct، مازال ما كملناش. Toujours في ال rond-point تاع الباهيه. وهذه المحطة البرية وين يجوا les bus تاع المدن كاع. وهنايا منا ال rond-point تاع الوانسر، حنا غادي نهودو تحت ال pont. وهنا كمجموعة تاع les hôtels كيما هذا hôtel Président، كاين بزاف اللي يبغي يجي هنايا les hôtels زعما اللي حدا الطرام، يكونوا مع المدينة الجديدة، مع ال centre-ville، مع كل شيء، وكاين les transports تاني. وهذا فندق الباشا حدا المدرسة العليا للجمارك. هذه المدرسة العليا للجمال. هذا اوتيل مرمره ثاني. هذا وهذا اللي فتناه فندق بلادي، اوتيل بلادي. الحمام هنايا ال supérette تاع الميرا تاع يغمراسن. دروك انا قريب الظهر، خرجت من stage وهنا انا عند l'hôpital militaire نكملوا الفيديو تاعنا. هاولا كاع هذا l'hôpital militaire وين يروح لستاد الحبيب بوعقل. راهي واحد الحمان 40 برك، 40 راهي تبان. هذه طريق غير اللي جينا معاها الصباح هي الطريق تاع ال retour. هنايا المحكمة العسكرية en face هادو les magasins تاع les luminaires. كاين les restaurants تاني شابين منا كيما باب الحارة وتاع اطلس ماطله تاني، كاين جوي، كاين لوك.